حمدا لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بالنسبة لمواد الدرس فإن المعلمين والمدرسين قد أحسنوا في تقديم ما جمعوا من المواد الجميلة الرائعة. حقا إن لكل معلم وكل مدرس كان الوقت ضيقا، ومع ذلك لا بد في الدرس أن يشرح الإنسان المعلم بعض الكلمات الغير المتداولة أو بعض الكلمات الصعبة. مثلا إخواننا المعلمون أو المدرسون في البارحة بعد صلاة المغرب لم يقم واحد منهم أن يشرح كلمة مغبون شرحا لغويا، ولم يأتي حتى لم يأتي بما يرادفه من الكلمات. لا بد من شرح بعض الكلمات الغامضة، وإلا يكون الدرس ناقصا. اليوم أحسنوا، كذلك المدرسون أحسن المدرسون في إلقاء دروسهم، ولكن بعض الإخوة لم يفرقوا ولم يميزوا بين كلمة ميت وميتة، فاستعملوه كأنهما مترادفتان. الميت هو الذي خرجت الروح من جسمه من أي ذي روح وصارت جثة هامدة. أما الميت وأنا وأنتم وجميع الأحياء هم الميتون. إنك ميت وإنهم ميتون. سيموت هؤلاء الأحياء في يوم من الأيام. وليست كلمة ميت وميت الأرض الميتة، لأن الروح خرجت من الأرض، وروح الأرض هو الماء. كذلك حينما تخرج هذه الروح من جسد الإنسان ويكون ميتا ولا يكون ميتا، كان ميتا قبل حياته. ثانيا باعتبار الشكل والمنهج، إن إخواننا المدرسون والمعلمون الذين ألقوا دروسهم في الحديث وألقوا دروسهم في تفسير القرآن الكريم، هل عرفوا من هم المستمعون؟ من هم تلاميذهم؟ من هم المخاطبون؟ درس الحديث أو درس القرآن لا يكون إلا في إحدى المساجد في القرى أو في أحد مساجد المسجد، في أحد المساجد في البلد. هناك فرق. أو يكون الدرس في الفصول الدراسية. فبعض الإخوة جاءوا هناك وقالوا أيها الرئيس المبجل وأساتذة الكرام، ليس هناك أساتذة الكرام هناك، هذا مكان الدرس، وأنت جالس على هذا المنبر وأنت معلم وأنت مدرس. ولو كان أستاذك الأجل جالس في الحضور وهو من المستمعين، والله أعطاك هذه الرتبة، فحينما تقول أيها الرئيس المبجل وتقول أساتذة الكرام، فكأنك فتحت الباب للرعب والدهشة في نفسك. أنت معلم يا أخي، أنت جلست في هذا المنبر، وهذا منبر الرسول، بعثت معلما، ولا بد أن تعرف هذا.
حتى ولو جاء أستاذك، فالأستاذ هذا ليس الآن هو أستاذك حقا، ولكن الله جعل المدرس في هذا المكان وأجلسك على المنبر. ويا ليت لو قال واحد منكم يا تلاميذي، يا أبنائي، يا إخواني، هكذا يا إخوان، أنت معلم، أنت مدرس، فلا بد من مراعاة مثل هذه القضايا، لأنك جلست هناك للتمرين، فاعتبر هؤلاء إما الجمهور إما الطلبة في المدارس في إحدى الفصول الدراسية. ثم لا بد أن يكون هناك، إذا كان درس الحديث أو درس القرآن، ولا بد أن يكون الكتاب، أن يكون المصحف الشريف مفتوحا أمامه ولو كان حافظا للقرآن، لأنه جلس لتدريس بعض الآيات. هذا ما خطر في بالي وأردت أن أصل إليكم، وشكرا لكم. جزاك الله خير. نقاط مهمة جدا. إن شاء الله ملاحظات قيمة إن شاء الله نراعيها في الرحلات القادمة.